السلام عليكم. اذا غادي نستأنفوا لي فيديوهات ديالنا السابقه. دونك في الفيديو السابق كنا توقفنا في لو كالكول ديال لي كويفيسيون سيزونيي. دونك كنا شفنا بان لي كويفيسيون سيزونيي هما هادو، دونك اللي عندنا هنايا، وقلنا بان المجموع ديالهم كيساوي تقريبا 4 لان عندنا 4 تريمستر. دونك ملاحظه اخرى نقدروا قبل ما ندوزو لي بريفيزيون نتطرقوا لها، كنلاحظوا ان لا فالور ماكسيمال او لا باردون لا فالور ماكسيمال كيف قلنا في يعني بالنسبه لينا يعني في لي تريمستر كتكون في لو بروميير تريمستر باردون كتكون في لو كاتريام تريمستر عفوا كتكون في لو كاتريام تريمستر، ولذلك كتلاحظوا بان في لو كاتريام تريمستر عندنا لو كويفيسيون سيزونيي لو بلوز امبورطون اللي هو هنا 1.3. داكور. دونك من بعد كتجي البروميير تريمستر، يجي مورا البروميير تريمستر ب 1.12، كتبعو الدوزيام تريمستر 0.82، عاد لو تروازيام تريمستر اللي كتكون فيه ادنى قيمه ديال لي فونتر. دونك حتى لي كويفيسيون سيزونيير خصهم يعكسوا هاد المساله هادي اللي لاحظناها ديجا في لا ريبريزونطاسيون غرافيك. دونك دابا غادي نحاولوا نديروا لي بريفيزيون دو لاني N. Donc, بالنسبة لنا les prévisions de vente qui concernent l'année N. D'accord. Donc, on a un défaut de l'année N. Donc, غادي يكونوا هما هاد les prévisions هادو. Donc, هنا بالنسبة لي trimestres les 4 trimestres de l'année N. Bien sûr غادي يبداو le premier trimestre بالنسبة للannée N غادي يكون عنده le rang 17 لأن كنا وقفنا rappelez-vous 16. Donc on a 17, deuxième trimestre يكون عنده le rang 18, 19 pour le troisième trimestre et 20 pour le quatrième trimestre. بالنسبة لي فونت كتلاحظوا معايا عندنا دو كولون، عندنا الفونت اجوستي ومن بعد لي فونت بريفيزيونيل. دونك بالنسبة لي فونت اجوستي فكنطبقوا لا فورمول او ليكواسيون دو لا دروات دو ريغريسيون، كنطبقوها على هاد لي فالور ديال لي تريمستر، les rangs ديال لي تريمستر اللي هما 17 18 et ainsi de suite. Donc عندنا l'équation ولا les paramètres de l'équation عندنا 9.6 ودائما غنحاولوا اننا نفيكسيوها مضروبه. دونك هنايا غادي ناخذوا لا فالور 17 داكور اللي هي لا سيلول B24 بلس دونك لا فالور 437.4 حتى هي غنحاولوا اننا نفيكسيوها. دونك عندنا تعطينا لا فالور 600.6. دونك هاد لي فالور بيان سور غادي يتابليكاو ولا لي فورمولا يتابليكاو على لي زوتر تريمستر. دونك فوالا لاحظوا معايا لي فونت اجوستي كيمشيو دون ان اوردر كرواسون. علاش؟ لان لقيناهم ابارتير من ليكواسيون ديال لا دروات دو ريغريسيون اللي المعامل الموجه ديالها موجب. دونك من طبيعة الحال غيكونوا لي فالور هنا الترتيب ديالهم يعني كرواسون. دونك الا اعتمدنا على هاد لي فالور غير هكذا بلا ما نكوريجيو بلي كويفيسيون سيزوني، كتلاحظوا ان هاد لي فالور ما يمكنناش نعتبروهم كوم ايطون دي بريفيزيون لان ما كاينش ليفي سيزوني هنايا، لان حنا كنعرفوا بان لي فونت يسويف يعني واحد لو شومان يعني ديكتي بار لي سيزون، وبالتالي هاد لي فونت اجوستي doivent être corrigés par les différentes coefficients saisonniers ou les coefficients saisonniers correspondant au trimestre. بمعنى مثلا بالنسبة للبروميير تريمستر هنايا غناخدو دونك ايغال غناخدو لا فونت اجوستي وغنضربوها دونك في لو كويفيسيون كوريسبوندون اللي عندنا هنايا هو هاد لو بروميير كويفيسيون داكور. دونك وغنلقاو لا فالور ديالنا، وهاد المسألة غادي ابليكيوها على لي زوتر يعني لي زوتر اليمون. وكيف كتلاحظوا معايا هنايا لي فونت هنا سون كلاسي يعني على حسب ترتيب ديال لي في سيزونيين اللي ديجا كونستاتي في لا سيري ديالنا. دونك عندنا 676 505 461 و 818. دونك هكذا غنكونوا سالينا هاد لي ميثود دو بريفيزيون اللي متعلقين بلا ميثود دي موندر كاري وبلي كويفيسيون سيزوني. في فيديو لاحق ان شاء الله غادي نحاولوا نتكلموا على لا ميثود دي موين موبيل.